أرحب بكم مشاهدينا إلى هذه الحلقة الخاصة لوكالة أنابريس من برنامج يحدث الآن. ماذا تغير في سياسة الولايات المتحدة الأمريكية منذ 4 سنوات إلى الآن فيما يخص الملف السوري؟ وهل حققت واشنطن أهدافها من التحالف الدولي أم ماذا؟ وما هو مصير هذا التحالف في ظل التقدم الميداني للمجموعات التي تعتبرها واشنطن وتصنفها بالإرهابية؟ ما هو مستقبل جبهة النصرة في سوريا؟ وما هي آلية التوازن التي تحدثها أمريكا بين الأطراف الدولية الثلاث المتنافسة تركيا، السعودية، إيران ضمن الملف السوري؟ أسئلة أطرحها على ضيفي السيد دانيال روبنستين مسؤول الملف السوري في الخارجية الأمريكية. روبنستين الذي يعين مبعوثا خاصا إلى سوريا خلفا للسيد روبرت فورد السفير الأسبق في دمشق للولايات المتحدة الأمريكية، وهو خبير في شؤون الشرق الأوسط ويتحدث اللغة العربية بطلاقة، وعمل في مركز البحوث والاستخبارات التابع لوزارة الخارجية الأمريكية، وأيضا كان قد عمل مسبقا في عدد من الدول منها إسرائيل وتونس وليبيا ومصر واليوم في سوريا. ننتقل الآن مشاهدينا معكم إلى تفاصيل هذا اللقاء. أهلا بكم سعادة السفير. أهلين، شكرا جزيلا على هذه الفرصة. يا أهلا بك سعادة السفير. أريد أن أبدأ من نقطة مباحثات جنيف التي بدأها السيد الأخضر الإبراهيمي. أنت تعلم أن وفد النظام السوري في جنيف طالب بتقديم ملف الإرهاب على ملف هيئة الحكم الانتقالي، واليوم إذا كنت تنظر الأمور تسير بشكل ما مثل ما أراد النظام في جنيف. السؤال: ألا يمكن بتصورك أنكم لو دعمتم مطلب المعارضة السورية وضغطتم على النظام السوري في جنيف لما وصل الإرهاب لما هو عليه اليوم من دولة وحدود وخطر؟ طبعا المبادئ في جنيف ما زالت مهمة لهذا اليوم، وطبعا في أهمية لموضوع الإرهاب، ولكن كمان في أهمية قصوى لموضوع الانتقال السياسي والتغيير السياسي في البلاد. فكل هذه الأمور لازم تناقش سواء في مؤتمر جنيف أو في أعمال سياسية أخرى. فهذه المبادئ ما زالت يعني سير المفعول عندنا في تصورنا. يعني كنت أقصد في نقطة هامة، يعني هل لو كنتم ضغطتم على النظام في جنيف بموضوع الإرهاب في التحديد أنه يؤخر ملف الإرهاب وتقوم المعارضة بتقديم ملف هيئة الحكم الانتقالي لما صارت داعش لما هي عليه اليوم؟ طبعا من الصعب جدا أن نعرف يعني إذا التاريخ كان مختلف، فمن المستحيل أن نعيد التاريخ. من المهم جدا أن نقوم بكل الجهود المطلوبة عندنا وعند أصدقائنا في المعارضة السورية المعتدلة، وكمان في دول أخرى نبذل قصارى جهود لإيجاد حل سياسي لهذا النزاع، ولكل هذا المواضيع أهمية ولازم يناقش. هل ما زالت الولايات المتحدة الأمريكية تسير في الحل السياسي الذي وضعت استراتيجيته؟ طبعا الحل السياسي هو الحل الأمثل. الذي يؤمن بحل عسكري واهم. فعلا ما في حل عسكري لهذا النزاع، والمعاناة للشعب السوري والقتل والتدمير والخراب وصلت إلى درجة غير مقبولة نهائيا. فمن المطلوب إيجاد حل مستدام، وهو الحل السياسي مبني على تلبية مطالب الشعب السوري المشروع. نعم سعادة الوزير، سعادة السفير، نقطة هامة جدا أريد أن أسألك إياها. يعني إذا كنت لاحظت أن طائرات النظام السوري عندما قام التحالف الدولي بقصف مدينة كوباني هو كان أول من قصف التنظيم في كوباني. السؤال: على هذا الأساس النظام السوري روج لنفسه بأنه شريك لكم أو شريك للتحالف الدولي في ضرب الإرهاب. ما موقفكم مما يقوم النظام به من ترويج لنفسه؟ طبعا الولايات المتحدة الأمريكية تعودنا للدعاية وأكاذيب نظام الأسد كما هي الحال في الدول الأخرى، سواء كانت دول منطقة الشرق الأوسط أو دول أوروبية أو غيرها من الدول. كلهم يعرفون أن الترويج للنظام هو دعاية وأكاذيب فقط. نعم. النظام الأسد ليس شريك ولن يكون شريك في تحالف ضد داعش. لن يكون شريك في التحالف ضد داعش. بالضبط.
نعم. سيد روبنستين، أيضا سأسأل في ذات السياق. إذا لاحظت أيضا القيادة المركزية للجيش الأمريكي قصفت مواقع للتنظيم في داعش، وهو ما يعتبره الكثير يعني مساندة للقوات الكردية في المدينة بوجه التنظيم المتطرف. هناك مواقع أخرى على الخارطة السورية أيضا تتعرض لحالة مشابهة لما تتعرض له كوباني. السؤال: هل ستكون الولايات المتحدة الأمريكية قادرة على اتخاذ إجراءات مماثلة في تلك الأماكن؟ طبعا من يعني هذا يعني من غير مهمتي أن أتنبأ لأي عمليات عسكرية مستقبلية للولايات المتحدة الأمريكية، وكمان نفس الشيء يطبق على عمليات التحالف. ولكن نحن سنستمر في محاولة للحط وفي نهاية المطاف هزيمة داعش، وسواء كانت في العراق أو في سوريا. ولكن كمان حبيت أن أضيف أن طبعا في تركيز واهتمام كبير للعمليات العسكرية والعمل العسكري ضد داعش، ولكن في محاور أخرى وكمان مهمة في هذه الحملة ضد داعش، وليس فقط العمل العسكري. لكن أنت تعلم أن الولايات المتحدة الأمريكية لا تقوم بخطوة إلا وتكون قد درستها من جميع أطرافها ومن جميع الزوايا. يعني عندما نقول لك أن لربما حدثت حالة مشابهة في غير مدينة مثل كوباني، هل الولايات المتحدة الأمريكية ستقوم بإجراءات مماثلة بضرب مواقع للتنظيم في هذه الأماكن؟ مثل ما قلت، من الصعب أن أتنبأ ماذا سيحصل في المستقبل، ولكن من الواضح أننا وحلفائنا في هذا التحالف سنستمر في العمل العسكري ضد داعش، سواء كانت في العراق أو في سوريا. أيضا هناك تصريح للولايات المتحدة الأمريكية قالت بأنها تدرس وكانت تدرس إمكانية دعم الفصائل المعتدلة حتى تقوم بعملية قتال التنظيم على الأرض، بين قوسين شريك. ربما شهدنا محاولة، لكن ملاحظة هامة: معظم وسائل الإعلام تناقلت أن هذه الأسلحة وقعت بيد التنظيم نفسه. هل فعلا تشكل هذه العملية معضلة وتحدي للولايات المتحدة الأمريكية في دعم الفصائل المعتدلة؟ طبعا نحن ملتزمين لمساعدة المعارضة السورية المعتدلة، يعني في عدة محاور وفي عدة أنواع من المساعدات، سواء كانت الإنسانية أو غير الفتاكة أو أنواع أخرى من المساعدات، بما فيها المعارضة المعتدلة المسلحة. وطبعا سيكون لوزارة الدفاع الأمريكية برنامج تدريب وتزويد للمعارضة المعتدلة السورية المسلحة. وفي نفس الوقت اللي حصل في كوباني هو يعني كان في عملية عسكرية ناجحة لمساعدة الذين يدافعوا عن مدينة كوباني، وهذا العمل سيستمر لمحاربة داعش هناك. المساعدات سقطت بيد التنظيم عبر الجسر الجوي الذي قدمته الطائرات الأمريكية. أنا أظن أن كان في حالة استثنائية، ولكن الأغلبية الساحقة من هذه المساعدات فعلا وصلت للأيادي الصحيحة. هل تشكل هذه العملية مشكلة لإدارة الرئيس أوباما في دعم باقي الفصائل على الأرض بأن تسقط بيد تنظيمات تضعها الولايات المتحدة على قوائم الإرهاب مثلا؟ لا، فعلا يعني هذه الحالة كانت فعلا استثنائية، وطبعا في أي عمل عسكري من وقت لآخر سيحصل يعني خلل فني أو غيرها من يعني الخلل، ولكن الأغلبية الساحقة من هذا الاعتاد وصل إلى الأيادي الصحيحة. نعم. سيد روبنستين، سأنتقل لنقطة رئيسية اليوم لربما هي تأخذ المشهد الرئيسي في الساحة السورية. جبهة النصرة، تنظيم جبهة النصرة هو أحد التنظيمات التي وضعتها الولايات المتحدة الأمريكية على قوائم الإرهاب، لكن تمت بأكثر من حادثة ما يمكن أن يعتبره البعض أنه يعني إشارة من التنظيم ليسحب نفسه من قوائم الإرهاب أو للخروج من هذا التصنيف. سؤالي: هل لدى الولايات المتحدة الأمريكية سياسة في إعادة النظر في تصنيف جبهة النصرة؟ طبعا هذا التصنيف موجود، ولجبهة النصرة يعني سمعة واضحة وفيما يخص علاقتها مع تنظيم القاعدة.
ونحن سنعملها كجزء من تنظيم القاعدة، كونها يعني عمل البيعة للقاعدة. نعم. وإذا سيحصل تغييرات في المستقبل سنعيد أو سندرس الموضوع. يعني إذا حصل تغييرات في المستقبل ستعيدون النظر في الموضوع؟ طبعا يعني ليس لدي أي معلومات كسياسة الخارجية الأمريكية أي انطباعات، ولكن لأي منظمة إرهابية خيارات. إذا هم يفضلوا الاستمرار في هذه العلاقات وهذه الأعمال سيصنف يعني بشكل الملائم. أنت تعلم أن جبهة النصرة اعتقلت مجموعة من قوات الأندوف، ومن ثم أطلقت سراح قوات الأندوف، وهي اعتقلت راهبة معلولة ودخلت وساطة قطرية، ومن ثم أطلقت سراح راهبات معلولة. في هذه النقطة إشارة أن جبهة النصرة قادرة على التعامل الدولي. من الصعب أن يعني أفسر كل هذه الأمور وكل هذه القرارات من قبل جبهة النصرة أو غيرها من الأطراف، ولكن الذي هو الواضح هو أن في علاقة واضحة وانتماء واضح لجبهة النصرة مع تنظيم القاعدة. نعم. سيد روبنستين، إذا انتقلنا إلى موضوع التحالف الدولي، هل تعتبر الإدارة الأمريكية أن التحالف الدولي يحقق أهدافه واستراتيجيته الذي عمل عليها؟ وإذا لم يكن كذلك، ما هو مصير التحالف الذي تقوده إدارة الرئيس أوباما؟ أكثر من مسؤول أمريكي قال أكثر من مرة أن هذه الحملة لهذا التحالف ستستمر لمدة طويلة. نعم. ومن المبكر أن الآن نعرف المدة المطلوبة والزمن المطلوب لإحراز هذه الأهداف. وفعلا في عدة محاور، وليس فقط المحور العسكري، في جهد في التحدي وتصدي للعقيدة الداعشية، ومنع تدفق المقاتلين الأجانب، والعمل مع الحلفاء والأصدقاء في المنطقة للسيطرة على القدرة لتنظيم داعش أن يربحوا ويحصلوا على موارد اقتصادية وغيرها من المحاور. فمن الصعب جدا أن الآن نحكم المدة المطلوبة لنجاح ضد داعش. يعني هي ليست عملية حساب مدة مطلوبة لإنهاء داعش، لكن التحالف له أولويات، له أهداف. هل التحالف حقق جزء من هذه الأهداف على الأرض، مع العلم أن التنظيم يتمدد لا يتقلص؟ في رأيي أنا كمدني وكغير عسكري وغير متخصص في الشؤون العسكرية، نعم حصلت يعني التحالف حصل على بعض المكاسب العسكرية وإضعاف تنظيم داعش في عدة أماكن، سواء كانت في العراق أو في سوريا على سبيل المثال كوباني. وتنظيم داعش مستمر في استثمار جهود هائلة، ولكن التحالف متمكن من إلحاق الضرر اللابس به ضد داعش، وسنستمر في هذا الجهود. يعني لا أدري أين هي النقاط التي حققها التحالف على الأرض. والبارحة زعيم التنظيم البغدادي بتسجيل صوتي خرج وقال أن في رسالة موجهة للولايات المتحدة الأمريكية وللتحالف، قال أن التنظيم ودولة الخلافة بين قوسين قال ستتمدد وتذهب أبعد من سوريا وأبعد من العراق، ستذهب إلى ليبيا وستذهب إلى اليمن وستذهب لمناطق أخرى ذكرها للسعودية مثلا على سبيل المثال. وهو استراتيجية ضعف أم قوة بتصورك؟ نحن مش مهتمين جدا بأقوال أبو بكر البغدادي، ولكن أفعال ونوايا الواضحة والمخاطر التي تمثل تنظيم داعش على كل المنطقة، الشعب السوري، الشعب العراقي، دول الجوار، وفعلا كل منطقة الشرق الأوسط. وهذه الخطورة واضحة أمام الكل، ولهذا السبب بالذات في تحالف، في مشاركة حقيقية ومهمة لعدة دول في كل المحاور بما فيها المحور العسكري، وسنبذل كل الجهود الضرورية
لإعداف تنظيم داعش. ما هي خطواتكم القادمة للحد من تنامي الإرهاب بشكل عام؟ طبعا يعني منطقة الشرق الأوسط هي منطقة لها أهمية قصوى في هذا المجال، وسنستمر في جهودنا وجهود الدول في المنطقة وخارج المنطقة للعمل يعني المشترك، سواء كانت في مجال العسكري أو الاستخباراتي أو في تصدي لعقيدة داعش والعقيدة المنظمات الإرهابية الأخرى. آسف للمقاطعة سيادة السفير، لكن نقطة هامة ذكرتها أكثر من مرة حضرتك، قلت نعمل على التصدي لعقيدة داعش. كيف تتصدون لعقيدة داعش؟ طبعا للدول في منطقة الشرق الأوسط وفي العالم الإسلامي بشكل عام نعم. في دور مهم في هذا الصدد لنشر الصورة الحقيقية للإسلام وليس أفكار داعش، وهي لا تمثل أي دين. نعم. سيادة السفير، سننتقل لموضوع الائتلاف الوطني. كثيرا ما يعني في الآونة الأخيرة ذكرت نقطة هامة، وهي موضوع تناقل الصحف الموالية للنظام بأن الولايات المتحدة الأمريكية قامت بسحب الاعتراف من الائتلاف الوطني للمعارضة السورية. ما صحة ما يقوم النظام بترويجه عن حضرتكم، عن الولايات المتحدة الأمريكية؟ لا أساس لهذا من الصحة. فعلا هذا الخبر كذب من أكاذيب نظام الأسد، وما في أي قاعدة أو صحة لهذا الخبر. طب إذا كان لا يوجد صحة لهذا الخبر، تعقيبا على ذلك، هل ما زالت الولايات المتحدة الأمريكية تعتبر الائتلاف هو الممثل الشرعي والوحيد للثورة السورية؟ سنعتبر الائتلاف الممثل الشرعي للشعب السوري، وما في أي تغيير في هذا الموقف. هل هو الوحيد؟ مثل ما قلت، ما في أي تغيير في السياسة الأمريكية تجاه هذه المسألة. أنا ذكرت هذه النقطة الحقيقة حتى أنتقل لنقطة هامة. معاذ الخطيب كان في موسكو مؤخرا من أجل طرح حل تكون فيه موسكو جزء من هذه العملية. هو قال أنهم يعملون على تشكيل جسد سياسي جديد يذهب ويحاور النظام. هل الولايات المتحدة الأمريكية تعترف بهذا الجسد الذي تبرأ منه الائتلاف الوطني؟ فعلا ليس لدي أي معلومة فيما يخص إنشاء جسد ثاني أو جديد، ولكن مثل ما تعرف الشيخ معاذ الخطيب هو شخصية محترم سوريا وفي منطقة الشرق الأوسط بشكل عام، وطبعا من الواضح أن هو يبذل قصارى جهوده لإيجاد حل لمعاناة الشعب السوري، ونحن سنستمر بالتواصل معه ومع أصدقائنا الآخرين في المعارضة السورية وعند الشعب السوري بشكل عام. هو التصريح جاء على لسان سيد معاذ الخطيب، قال بأن هناك جسد سينطلق الفترة المقبلة. أفهم من حضرتك أنكم تتواصلون مع الشيخ معاذ الخطيب، وإذا كان هذا التواصل هل تعترفون بالكتلة السياسية التي لربما قد يطرحها الشيخ معاذ؟ مثل ما تعرف ومثل ما قلت، الموقف الأمريكي واضح، وهو أن نحن مصرين على التواصل مع كل أصدقاء في المعارضة السورية، سواء كانت داخل البلاد أو خارجها. نعم. سعادة السفير روبنستين، يعني هناك السيد يعني المبعوث الأممي لسوريا دي ميستورا يبذل قصارى جهده لعملية التطبيق لخطته. نقطة هامة سأتكلم عنها قبل أن نطرح مفهوم المنطقة الجامدة التي تكلم عنها السيد روبنستين. 3 مناطق مطروحة على الساحة اليوم، طبعا جميعها تصفي مبدأ تحييد المدنيين عن الصراع: منطقة آمنة، ومنطقة عازلة، ومنطقة مجمدة. السؤال الذي يعني يطرح نفسه، كونك ممثل مختص بالشأن السوري للولايات المتحدة الأمريكية، في اعتقادك أي طرح تميل إليه أمريكا؟ أنا سمعت شخصيا على مصطلح المنطقة المجمدة وليس على المنطقتين الأخيرتين التي ذكرتها، ولكن طبعا نحن مهتمين بالعمل
للسيد دي مستورة نحن نعرفه منذ يعني زمن، ومن خبرته في أفغانستان وفي العراق وفي لبنان، وفعلا هو ناشط، ومن الواضح أن هو يبذل جهود لا بأس بها لإيجاد التقدم والحد من معاناة الشعب السوري. وطبعا من المبكر أن نعرف كل تفاصيل هذه تماما. هذا فيما يخص السيد دي مستورة، لكن نعم. لم تجبني الحقيقة عن أي منطقة تفضل الولايات المتحدة. هل تفضل إقامة منطقة آمنة أم منطقة عازلة أم منطقة مجمدة؟ لكل واحدة مفهوم سياسي معين. من وجهة نظرنا فنحن سننتظر حتى نسمع من السيد مستورة ومن أصدقائنا في المعارضة السورية المعتدلة نعم. ماذا هي تصوراتهم لهذه الأفكار، وخاصة التفاصيل المهمة. وطبعا نحن مصرين على الاهتمام بالحد من معاناة الشعب، وسندرس كل هذه الأفكار بعد ما طرحت بتفاصيل. نعم. سعادة السفير دانيال روبنستين، كنا نتكلم عن المناطق الجامدة التي طرحها المبعوث الأممي والمنطقة الآمنة والعازلة. يعني عندما نطرح هذين المفهومين بالإضافة للمنطقة المجمدة نذهب إلى أنقرة تركيا. السؤال الذي يطرح نفسه: ما موقف الولايات المتحدة الأمريكية من عدم مشاركة تركيا في التحالف الدولي؟ طبعا تركيا حليف مهم جدا للولايات المتحدة الأمريكية، وسواء كانت في هذه الأسئلة أو هذه المواضيع أو مواضيع أخرى في الملف السوري أو في غير ملفات، نحن نتشاور مع حلفائنا وأصدقائنا الأتراك عن كثب، وتعاون مستمر، التنسيق والتشاور مستمرة، ونحن نقدر المشاركة التركية في عدة مجالات. بأي مجالات؟ طبعا في مجال استضافة اللاجئين السوريين، وهو عبء ثقيل على تركيا، وطبعا العمل الذي يقوم به منظمات غير حكومية وإنسانية كثيرة جدا. نعم. وكل هذا العمل في مساعدة الشعب السوري الذي سيتم هنا في تركيا مهمة جدا لمساعدة الشعب، ونحن نتشاور مع أصدقائنا في كل الملفات هذه. نعم. سيد روبنستين، إذا يعني عدنا لموضوع التحالف الدولي، بتصورك ما هو مدى مشاركة طهران في التحالف الدولي ضد الإرهاب؟ طبعا لا يوجد أي تنسيق عسكري بين هذا التحالف وإيران، وهذا أمر واضح أعلناها من قبل. نعم. هل نتصور أنه سيكون هناك تفاهمات إيرانية أمريكية على إجراءات مستقبلية في الملف السوري؟ طبعا الآن المفاوضات أو المحادثات بيننا وبين الإيرانيين هي على الملف النووي، وسنرى في المستقبل إذا الإيرانيين سيختاروا خيارات أخرى في الملف السوري. مثل ما هو واضح، فإيران يقدم مساعدات كثيرة جدا للنظام السوري، وهذا ساعد في استمرار النظام السوري في عملياته الوحشية ضد الشعب السوري. وإذا اختاروا الإيرانيين خيار أو طريق الثاني وتوجه ثاني أو آخر في الملف السوري، فأنا أتصور أن سيجدوا انفتاح لدى عدة دول لدور إيجابي لإيران في الملف السوري. نعم. طيب، بالنسبة للسعودية، سرب خبر أن السعودية تنوي الانسحاب من التحالف الدولي. الحقيقة ما هو موقفكم في حال صحة هذه الأخبار؟ فعلا ليس لدي أي معرفة فيما يخص هذا الخبر، والسعودية هي دولة مهمة
صديقة وحليف مهم جدا للولايات المتحدة الأمريكية، ونقدر دور السعودية في هذا التحالف. وفي حال صحة الأخبار أن السعودية تنوي الخروج من التحالف، ما هو موقف الولايات المتحدة الأمريكية كاستقراء وليس تنبؤ؟ فعلا الدور السعودي في هذا التحالف مهم، وسنبذل كل الجهد الممكنة لكي نستمر في هذه الشراكة المهمة والمثمرة بيننا وبين السعودية وغيرها من الدول في التحالف. سعادة السفير، هناك يعني نقطة أخيرة قبل أن أختم معك أريد أن أسألك عنها. يعني السعودية على خلاف دبلوماسي مع تركيا وإيران، وتركيا على خلاف دبلوماسي مع السعودية ومع إيران، وبالتالي أيضا هناك خلاف دبلوماسي واضح بين إيران مع السعودية وتركيا. السؤال: كيف تقوم الولايات المتحدة الأمريكية بإحداث حالة التوازن بين الأطراف الثلاثة المتنافسة في الملف السوري؟ طبعا نحن لدينا موقف واضح فيما يخص الملف السوري. نعم. في محاولة مساعدة المعارضة السورية المعتدلة، ونحن نشكر المشاركة في هذه الجهد من قبل عدة دول بما فيها تركيا والسعودية. ومثل ما تعرف حصل في الأسبوع الماضي اجتماع للدول أصدقاء سوريا لندن 11 والسعودية وتركيا وغيرها من الدول تشارك في هذه المجموعة، ونحن نقدر التنسيق الوطيد والمثمر بيننا وبين الدول الأخرى في المجموعة بما فيها السعودية وتركيا لكي نستمر في موقف موحد وواضح في الملف السوري. تقدرون، لكن كيف تقومون بعملية إحداث التوازن؟ لكل دولة مصلحة، تركيا لها مصلحة خاصة والسعودية لها مصلحة خاصة وإيران مصلحتها منفردة وواضحة. نعم، هذا صحيح. وفيما يخص السعودية وتركيا والدول الأخرى في مجموعة دول أصدقاء سوريا في أهداف مشتركة. نعم. في التزام قوي ومشترك لمساعدة المعارضة السورية وللضغط على النظام السوري لكي نخلق الظروف الملائمة والضرورية لإيجاد حل سياسي وتلبية مطالب الشعب السوري المشروع. أشكرك جزيل الشكر سعادة السفير دانيال روبنستين على هذا اللقاء وإتاحة الفرصة لنا لنقوم معك بهذا اللقاء وطرح عليك هذه الأسئلة التي تخص الجمهور السوري والمتابع للأحداث في المنطقة بالعموم. شكرا لك. شكرا جزيلا على هذه الفرصة. شكرا لك سعادة السفير. شكرا. مشاهدينا، في النهاية لا يسعني إلا أن أشكركم وأشكر سعادة السفير دانيال روبنستين على حضوره معنا في هذا اللقاء. دمتم بخير.